نصائح من القلب لعام 2026. مثل العادة بنطلع عليكم بنصائح من القلب موجهة من قلبي لكم، وهي هدية مني. دائما بحب يكون الناس وخاصة المتابعين عندي يمشوا ويكونوا بأفضل سنة وأفضل سنوات ويحصلوا الخير والخيرات. وأنا بتمنى لكم عام سعيد وجميل مزين ومكلل بكل المحبة وكل الجمال والرزق والأرزاق والخير والخيرات. بدنا نعطي ونسلط الضوء على بعض الأمور المهمة حتى نعرف كيف نقدر نتجاوز الصعوبات القادمة، وبعض الأمور المهمة حتى نقدر نفهمها ونتعامل معها بشكلها السليم والجميل. النصيحة الأولى يا جماعة الخير رح نبلشها من الإرشاد والاستهلاك للذكاء الاصطناعي. بنلاحظ بالآونة الأخيرة صار عنا استهلاك واستخدام للذكاء الاصطناعي بشكل كبير وأحيانا بشكل ضار، وخاصة بنشوف أنه هذا الاستخدام بشكل مجاني. وأكيد الحكومات والمنظمات أو أي شيء بدير العالم ما بيعطي الشعوب حرية الاستخدام والوصول بشكل مجاني أو حتى برسوم رمزية بسيطة بدون هدف وبدون نية. الذكاء الصناعي يا جماعة الخير موجود من 2003. ليش تأخر استخدامه تقريبا لبعد 2020 وما بعد 2021 وإلى آخره؟ في سبب واضح وصريح. بنلاحظ بالأيام الغابرة، خلينا نقول، أو السنوات القديمة يلي هي 2003 وسنة 2000 و2004 و5، كان أغلب العالم طبعا فينا نقول 90% أو حتى يعني أغلب العالم عايشة حياتها الطبيعية. البلدان في حالة سلام، العوائل غير متفككة، في حب، في خير، في خيرات، يعني بغض النظر عن مشاكل كانت موجودة ولكن ليست ولا تشابه اليوم. اليوم الأسر مفككة، العوائل مفككة، الأولاد مفككة، ما في حب، ما في روابط حقيقية تربط الناس والمجتمعات مع بعضها. فإن وجد الذكاء الاصطناعي لا يعوض هذا النقص. بنلاحظ كتير الناس عم تستخدمه ممكن مثل دردشة، بعض الناس عم يستخدموه حبيب أو كحبيبة أو كاسترشاد أو كمعلم أو فهذا الاستخدام يعني أنا ما بقول إنه هو ضار أو سيء، لا تستخدموا الذكاء الاصطناعي، ولكن نعرف كيف عم نستخدمه والمعلومات يلي هو بيعطينا إياها هل هي حقيقية أم غير حقيقية. لازم تتأكدوا من عدة مصادر، لأنه أنا بشكل شخصي جربته بموضوع الفلك. 90% من المعلومات اللي عم بيعطيني إياها خطأ، وخصوصي بتحليل خرائط. يعني أنا بحط مثلا مواليدي بكتبها، بقول له أعطيني مواقع الكواكب عندي، بيعطيني مواقع مختلفة تماما عن الخريطة الأصلية اللي عندي إياها. فهون يا جماعة الخير وخصوصي متابعي الفلك، لا تخلوا الذكاء الاصطناعي يعمل لكم تحليل، لأنه كل التحليل رح يكون خاطئ أو غلط. ممكن تشوف بعض معلومات صحيحة، هو رح يذكر لك إياها لأنه هو عنده المقدرة يعرف معلومات أكثر من خلال تصفحك بجوجل، مشاهداتك على اليوتيوب. شو يعني اليوم الهاتف المحمول أو الكمبيوتر أو أي شيء أنت بتستخدمه مربوط بإيميل، يعني أشيائك الشخصية إجباري ده يكون في إيميل. ففي عندهم سجل كامل عن تحركاتك ورغباتك وأبحاثك وعن شو بتبحث وعن شو بتهتم. فطبيعي الذكاء الاصطناعي يعرف عنك شغلات ويعطيك إياها، فأنت تحسبه أنه هو بيعرف، ولكن أغلب معلوماته بتكون خطأ بالنسبة لأشياء تانية. فهون بدنا نركز وننتبه ونحذر ونرشد استخدامنا واستخدام أولادنا له، بحيث أي معلومة بناخذها من الذكاء الاصطناعي لازم تكون على حياد بدون أخذها كحقيقة مطلقة، ولازم نسترشد كيف نستخدم الذكاء الاصطناعي بحكمة وبدون إفراط، ونخلي هو يتحكم بحياتنا ويرشدنا بحياتنا. العقل البشري هو أعظم العقول موجودة على الأرض، ولا يوجد لا ذكاء اصطناعي أو غيره بقدر يخلي يقودك عنه. يعني خلي انت عقلك هو مصدر افكارك، هو مصدر افعالك، وليس ذكاء اصطناعي او اي شيء اخر. حتى الامر ينطبق على الناس، لا تخلي المجتمع يأثر عليك. وهي منطلق او باب النصيحة الثانية. اغلب الناس بمجتمعاتنا وخصوصي المجتمعات العربية بتاخد حياتها يا من اللي حواليها يا من الناس المسؤولة عنها. يعني
أغلب الناس بتشوف والله ابن عمي أحسن مني، جاري أحسن مني، زميلي بالشغل عم يشاكرني، ما بعرف شو بدي يصير أحسن منه، بدي أنتقم منه، بدي يعني عم تتشتتوا من حقيقتكم وجوهركم الحقيقي الداخلي، وعبدكم تلحقوا ناس وفلان وعلتان نحن مثل ما بنقول. فكون نفسك. النصيحة الثانية يلي هي كون نفسك، كون انت، ما تكون نسخة مقلدة عن جارك، عن لنفرض حبيبك القديم، حبيبتك السابقة، أهلك، أبوك، الوالد، الوالدة، إخوانك، جيرانك، أقاربك. كون أنت، عرف أنت شو بداخلك، شو بدك، شو حابب وشو بتطمح، وكون أنت الشخص اللي بدك إياه. بنلاحظ اليوم الناجحين والمؤثرين كيف نجحوا وكيف طلعوا، لأن هن كانوا شخص ما قلدوا حدا. أكيد لازم يكون عنا قدوة لكل شخص، وتخلوا الأشخاص اللي هن مثلا مثال، مثل القدوة، مثل الملهمين، مثل المعلمين، أكيد ولا مانع من ذلك، ولكن ليس أصير نسخة عنهم. أنت ولدت بلحظة فلكية معينة، بخريطة فلكية معينة، ببصمة أرضية، بمعنى أنه ما في، إذا بتطلع بالفلك وبتبحث عن خريطة مشابهة لخريطتك بالتمام والكمال، لو بترجع ل 2000 و 4000 سنة للوراء ما راح تلاقي نفس اللحظة الفلكية اللي ولدت فيها، أو نفس رسمة السماء اللي أنت ولدت تحتها، يلي هي بترسم الخريطة الفلكية. فمعناتها أنت جيت إلك بصمة مثل بصمة الإنسان، ما بتتشابه أو استحالة تتشابه مع 7 أو 8 مليار إنسان على وجه الأرض. فالنصيحة الثانية، كون نفسك وكون انت مرشد حياتك، ولا تخلي الناس وآرائهم وأفكارهم تتحكم فيك. النصيحة الثالثة يا جماعة الخير، لازم دائما تترك أثر بحياة الناس أو بحياة الناس اللي حواليك أو أي شخص بتعرفه. بدي منكم تسألوا حالكم هذا السؤال، أي حدا عم يتابعني يسأل حاله هذا السؤال. طبعا بعيد الشر عن قلوبكم، الله يمدكم بالعمر الطويل، ولكن هذا السؤال لازم تسأله كل فترة. لنفرض أنت متت بكرة، نفرض أنا يا أخي ما دافع ولا حدا، أنا رح أموت بكرة. لو متت شو الناس رح تحكي عني؟ هل رح تحكي، رح تقول هذا الإنسان والله كان صالح، كان طالح، كان سيء، كان كاذب، كان متخفي، كان مكتئب، كان كويس، كان بيساعد الناس، الله يذكره بالخير، الله يذكره بالشر؟ بدكم تعرفوا وتلاقوا هذا الجواب. هذا الجواب هو بيخليك تتحفز تعمل شيء بحياتك. نحن اليوم خلقنا بهذا الكوكب على هي الكرة الأرضية لنترك أثر للأرض، للطبيعة، للناس، للحيوانات، للطيور، للبشر، للأرواح، يعني بهالخلاصة كلها للأرواح. فأنت لازم تعرف أنت لو متت بكرة، أو أنا خيو لو عشان ما حدا يفاول على حاله، أنا لو متت بكرة شو مقدم للناس؟ هل كنت مساعد؟ هل كنت محب؟ هل كنت متقبل؟ هل كنت كريم؟ هل كنت بخيل؟ هل كنت سيء؟ هل كنت جيد؟ هاي كلها لازم تبحثوا عنها. ولما بتشوفوا انه ما في شيء، انت مانك مقدم شيء، اعمل خطة لسنة 2026 انه تعمل اثر بحياة الناس، كلمة طيبة، توقف جنب حدا، تساعد حدا. ولو عامل اكتبها، يعني بالسنوات السابقة انت بسبب 2025 اكتب على ورقة وقلم مين ساعدت، شو قدمت، شو الناس اللي رح تفتكر الصورة عنك نمطية بعد ما تترك الحياة. لأنه ما في شيء، هو حقيقة ما في موت، هو فقط عبارة عن انتقالنا من بعد إلى بعد آخر. فاسألوا حالكم هذا السؤال، ولما إذا ما عرفتوا جواب أو عرفتوا جواب، اكتبوا إنجازاتكم وحطوا خططكم ل 2026 لحتى شو هي الآثار والأثار يلي رح تتركوه بحياة الناس أو العالم أو البشرية أو الطبيعة أو الأرواح بالمجمل. النصيحة الرابعة يا جماعة الخير هي نتحرك. كثير من الناس بشوفها خصوصي عندي بالتعليقات بس بتسأل يا رب ايمت الفرج، ايمت الرزق، ايمت رح تنفك عديقتي، ايمت رح تنفك عسرتي، ايمت. بس عم نسأل متى، ما عم نسأل كيف. تمام؟ اليوم يا جماعة الخير الفلك بيساعدك لتصل للطريق يلي برشدك لمكان الخير. الخريطة الفلكية بالأساس وجدت لإرشاد حياة الناس، ومن معنى اسم خريطة أنه أنت تتجه للمكان الصحيح، ولكن تنتظر
حدا يجيك من السماء يدعمك، ولا انت كفتاة تنتظري زوج يغمرك بالفلوس والمال مشان تعيشي حياة الرفاهية، ولا انت كرجل عم تنتظر عمل يخليك فوق الريح او راتب خيالي، او اي شخص او اي صفة انت كنت فيها عم تنتظر شيء، رح تضل تنتظر ورح تضل 10 و20 سنة عم تنتظر. إذا ما غيرت اليوم ما رح تتغير بكرة. الحاضر هو الذي يصنع المستقبل وأيضا يصنع الماضي. يعني أنت اليوم لو عشت ذكريات حلوة، أعمال، اشتغلت، تعبت، لما تصير بالمستقبل رح تصنع ماضي جميل. لما تصنع ماضي جميل رح ينصنع أوتوماتيكيا مستقبل جميل. هاي آلية بالعقل اللاواعي أو أحد قوانين العقل اللاواعي والكونيات، إنه لما تصنع ماضي جميل المستقبل رح يجي جميل. ليش؟ لأنه أنت العقل ببني على تجاربه السابقة، تمام؟ دائما ببني على التجارب، ببني على الماضي، لأنه هو ما بيعرف شو في المستقبل، فلما يشوف الماضي حلو فأوتوماتيكيا بيبرمج حاله إنه الجاي أحلى. أما إذا بتشوف الماضي سيء فأوتوماتيكيا رح يجي مستقبل سيء. كلياتنا عبرنا بظروف صعبة وقاسية ووحشة وتعب وخلينا نقول اكتئاب أو whatever، بس في لحظات حلوة، في لحظات أنت عشت فيها. فحق إذا كل ماضيك أسود قرر بسنة 26 تعمل ماضي جميل يلي هو من الآن، من اللحظة، من لحظات سعيدة، روح اطلع انبسط فرفش فراح، ما تضل بالعزلة والاكتئاب، لأنه هدول أكبر مدمرين للسعادة والحظوظ وبحجبوا طاقات الفلك عشان تكونوا بالصورة، لأنه الخريطة الفلكية هي طاقة. فأنت إذا حجبت الطاقة ما رح تصلك لا طاقة أفلاك ولا طاقة كواكب ولا طاقة أي شيء، لأنه هي أنت السماء والأرض، بين السماء والأرض عبارة عن أبواب. أنت فاتح بابك، فاتح عقلك، منفتح ومتقبل لكل شيء بيجيك، أكيد رح يجيك الكون ورح يعطيك الفرص، وأنت لما تنتهز الفرص رح تكبر وتعلى وتتكرم. بينما إذا أنت مسكر الباب على حالك ما رح يجيك شيء، ولا رح حدا يدق بابك ويقول لك تفضل هي مكافأتك. على إيش مكافأتك؟ على الانتظار. ما في إنسان بتكافئ على الانتظار، فقط الناس بتتكافئ على الاجتهاد والجهد. ونحن بعصر الدلو، بتمنى الكل يراجع سلسلة عصر الدلو لحتى نعرف عن شو مقبلين بهذا العصر الجديد أو العصور الفلكية، لأنه كمان ذكرنا عصر الحوت. بدنا نعرف على شو مقبلين وكيف نقدر نتحرك. زمن أول تحول، هذه المقولة أو العبارة اللي نحن بنقولها كتير. تحولنا وبدأ تحول من 2026. النصيحة الأخيرة يا جماعة واللي هي النصيحة الخامسة، التغلب على الخوف وكسر الخوف. كتير من الناس وخصوصي الناس اللي بتجي بتحلل عندي أغلب مشاكلها بتلاقيها من الخوف والتردد. مترددة أحكي مع زوجي، خايفة أحكي مع أهلي، خايف أحكي مع أمي، خايف أحكي مع ابني، خايفة أحكي مع جيراني، مع أقاربي، مع أصدقائي، مع مدير عملي. بس دائما كلمة خايفة متواجدة. فالفلك سخر لك ولكم لحتى تتجاوزوا هاي المخاوف. الخريطة الفلكية لأي حدا ما حل الخريطة الفلكية لازم تعمل تحليل، ليس دعاية طبعا، لحتى تتغلب على مخاوفك. على الأقل الخريطة الفلكية بتورجيك النتائج يلي انت راح تعملها، شو هي النتائج يلي راح تحصلها على الأقل، أو شو هو الدرب يلي أنا ماشي عليه لو تغلبت على هاي المخاوف. فالفلك بيساعدك، برشدك، بخليك واعي وقوي وعندك قوة، واثق، لأنه أنا إذا عملت هيك رح يصير هيك. على الأقل عملت اللي علي، اجتهدت، ما ضليت متخبي ومتخفف وبجرح مشاعري وبكمت ويلا كرمال أولادي ويلا كرمال زوجي ويلا كرمال أهلي. ما في شي كرمال حدا، ما حدا سائل عليك، مع الأسف ما حدا سائل حدا يا جماعة الخير. من هذا المنبر عبالكم ما حدا سائل عليك. بدك أنت تنشئ نفسك بنفسك وتخلي الناس تحتاجك، مو أنت تحتاج الناس. وأيضا هي نصيحة للنساء بشكل خاص، لازم تكوني معتمدة على نفسك. زمن أنه، وخصوصي للفتيات، زمن أنه أنتظر رجل يشيل كل همي وكل حياتي ويفرش لي السجاد الأحمر ويفرش لي ويعمل لي التراب ذهب ويحممني ذهب ويلبسه، ما ضل هيك شيء. لأنه الرجال بالأساس هم قلة
الذكورة كثرت والرجال قلت، لأنه في فرق بين الذكر وبين الرجل، ما أكثر الذكور وما أقل الرجال. فلو عم تستني هيك رح يجيك ذكر ويعذبك إلى آخره. طبعا مو نمط خاص يعني، ولكن النصيحة هون إنه أنت اشتغلي على حالك بغض النظر أجا الرجال لما أجا، وأنت كرجل اشتغل على حالك بغض النظر أجاك وظيفة ولا أجاك عمل ولا ما أجاك. لازم ننطلق من السكون والثبات اللي نحن فيه ونتغلب على مخاوفنا ونعمل أشياء جديدة. ممكن تستغربوا صدقا يا جماعة الخير، أنا سابقا كنت أخجل أبعد فويس مسج على الواتساب، أخجل من صوتي. هيك كان الناس، في بعض الناس تعلق ما يعجب صوتي فصرت أخجل. وأنا اليوم أطلع الكاميرا وبحكي وبتواصل مع الناس. كنت لا أحب أتواصل مع الناس ومنعزل، ولا لو ما تغلبت على مخاوفي ما شفتوني أمامكم، ما فدت ناس، ما ساعدت ناس، ما رسمت البسمة والفرحة على وجوه ناس، ما صار كل هذا. ولكن أنا أتغلبت على خوفي وتمردت على، فينا نقول، مجتمع والناس والأفكار، لأنه نحن أفكارنا بالفلك دائما يعني دجل ونحن كفار وبلا بلا بلا. يعني طبعا آخر همي والما بده يحكي معي لا يحكي معي. ما خسرت يمكن 90% من أصدقائي لهذا السبب. ما عندي مشكلة، لأنه عم بشوف في أثر عم بتركه، بسمة بحياة إنسان، فرحة، عم بزرع التفاؤل، عم بزرع الحب، عم بزرع الخير، عم بزرع القوة، شجاعة للناس لحتى تتقدم. وأنت نفس الشيء، ماني أحسن منك ولا أنك أحسن مني، كلياتنا أرواح جينا ننير. دائما ذكر بداخلك روح أجت من رب العالمين، نور. لازم أنت تنشر النور، تنشر المحبة، تنشر الخير. فآسف طولت عليكم بالنصائح، ولكن كانت فعلا نصائح من القلب، وبتمناها أشوفها بمجتمعنا الفلكي، بعيدا عن التخلف والجهل والخوف، وبعيدا عن الناس يلي حتى الناس لو حاربتك مانك سائل، لا تسأل، لا تطلع. مجتمع بس بحكي. الأنبياء بأجمعها كلها بين قتلت وبين تعذبت وبين ما في نبي سلم من شر الناس. هاي الأنبياء، ما بالك أنت كإنسان عادي. فلازم نعرف ونتأكد أنه الرحلة هي رحلة فردية بنور جماعي. الرحلة هي أنت، الرحلة والحياة قائمة عليك، وأنت خلقت لسبب، لازم تعرف هذا السبب وتشتغل عليه. وكل المحبة، ويا رب عام سعيد وجميل لقلوبكم وأرواحكم، ويا رب تصلوا للسلام الداخلي. I hope in time you can see this life was not some quirk of fate. This was your calling, your destiny. A destiny that touches every living thing. Like it or not, we are masters of our fate. Nothing is written. And our cause, however righteous, pales in comparison to the impact of our effect. Any hope for a better future comes from willing that future into being, a future reflecting the measure of good within ourselves. Fire control. And all that is good inside us Stand down. is measured by the good we do for others. We all share the same fate, the same future. The sum of our infinite choices. One such future is built on kindness, trust, and mutual understanding. Should we choose to accept it? Driving without question towards a light we cannot see. Not just for those we hold close, but for those we'll never meet.